فوالا الدراري، البلاصه فين قلت لكم خاصكم تدخلوا، هذه هي السيت ديال كروس فين كنتسجلوا. كما كتشوفوا راه عندنا هنايا السيت هي هذه مي سيرفيس étudiant.gov.fr. غتكتبوا غير هذه او غتكتبوها في جوجل بطبيعه الحال. ابخي اون فوا غتوركوا عليها غديروا لاكاي، يعني لاباج الاولى اللي غتخرج لكم في جوجل. ابخي غادي تدخلوا تجيكم هاد لاباج هادي فيها لانسكريبسيون، هنايا فيها الكونيكسيون. الانسكريبسيون نتوما الناس اللي يلاه غادي يدفعوا اول مره نورمالمون غيديروا لانسكريبسيون هنا، والناس اللي ديجا عندهم الكونت مكريا العام اللي فات ولا كرياو الكونت باغيين يدخلوا عاوتاني راه غديروا هنا. غادي تدخلوا من هنايا. دونك غنبداو حنا بالناس اللي بطبيعه الحال خصنا نوريكم كيفاش اننا نقدروا نتسجلوا. تكون عندنا كونت اول حاجه كما قلت لكم، تكون لا كرياسيون دو كونت في ديال كروس. يعني سي با كروس، ولكن هذه فيها كل شيء، اي حاجه بغيتيها كتعلق بالاتيديون. يعني فيها انك تدفع فيها الكروس، فيها انك دوموندي لا بورس، فيها انك دوموندي لي زيد، فيها بزاف نتاع الحوايج في هذه البلاصه هذه. دونك حتى الناس ديال الباركور سوب، الناس اللي غادي يقراو في البي تي اس وداك الشيء، راه كيدوزو من هنايا سانسكري دون لونسينيومون سوبيريور. فوالا هنا باركور سوب. فوالا دونك هذه كتعلق بطبيعه الحال بليتيديون اون جينيرال. يعني غندخلو حنا نديرو لانسكريبسيون باش ما نطولوش بزاف. كما كتشوفوا هادو سو سون دي كونسين اللي خاص الواحد يقراهم. زعما راه بالنسبه لا كرياسيون دو كونت مثلا كيفاش خاص يكون الايميل ديالك، كيفاش خاص يكون الا نسيتي الا تنسى عليك المود باسيتو، يعني كيفاش انك تقدر تخرج تريكوبيريه وداكشي. يعني من الاحسن انكم تقراو هاد لي كونسين هادو افون دو دونتامي هاد لا بروسيدور هادي. دونك او كما كتشوفوا هنايا انا ديجا عندي الكونت ديالي. دونك انا غنوريكم غير كيفاش مثلا هاد لي شوز هادو راه هما سامبل. ايدونتيتي ديال اي بيرسون خاص يديرها، سيتوياسيون فاميليير ديالو نورمال كان سيليباتير ولا ماريي سا ديبون. ابخي هنايا كاين لا سيفيليتي، يعني مدام مسيو، نون دو نيسانس الكنيه ديالكم. ابخي هذا سي با كونسيرني لينا حنايا نون دوزاج. كاين دات دو نيسانس، كاين لو موا، كاين لاني، وكاين البرينون ديالكم بطبيعه الحال. دوزيام برينون لا ماجوريتي الناس لي زغاب زعما ما عندهمش دوزيام برينون ولا نون دوزاج. فوالا ابخي عندنا هنايا اون فوا غتعمر هاد لي كاز هادو اللي هما خاويين، غير انا ديجا كانت عندي الكونت، غادي تحل لكم هاد لي باغ هادو، هاد لي كازات يتحلوا حيت ديجا دابا تبلوكاو. ولكن اون فوا تعمروا هادو راه غيتحلوا لكم. هذا تختاروا لو بي دو نيسونس ديالكم فين تولدتوا، الديبارتمون فين ساكنين. الديبارتمون هي مثلا بحال قلنا لا ريجون ديال فين ساكنين نتوما، مثلا كل واحد غادي يقول لا ريجون ديالو. لا كومون هي في البلاصه، لا كومون جامعه ديالكم ولا المقاطعه ديال البلاصه ديالكم. فوالا الناسيوناليتي راكم عارفين. فوالا ابخي عندكم هنا لادريس كورييل، يعني غديروا الايميل ديالكم. حاولوا انكم ديروا شي ايميل غير يكون بروفيسيونيل، يعني هذاك اللي باش كتخدموا ديما، ولا حاولوا تكريو واحد جديد باش يبقى غير لهاد البلاتفورم هادي، ولا يبقى ديما لهادشي ديال لي زيتودون فرونس وهذا. دونك فوالا ديروا لادريس مايل ديالكم. ابخي لا فيريفيكاسيون ديال لادريس مايل، دونك غتعاودوه هنا 2 مرات. ابخي عندكم هنايا نيميرو اي ان او، دونك نيميرو ديدونتيفيكاسيون ناسيونال. سا كيتعلق يعني ما كيعنيش الناس لي زيترونجي، كيعني الناس اللي ساكنين هنا، ساكنين في فرنسا بطبيعه الحال. دونك غادي ديروا نتوما جو ني با دي ان او. فوالا ابخي غديروا انفويي. اون فوا غديروا انفويي غيوصلكم واحد لو ميساج في باغ بواط مايل ديالكم. ابخي غاتاكتيفيو داك لو ليان. ابخي اون فوا غاتاكتيفيو لو ليان غيديكم نيشان داك لو ليان لهنايا، غيجيبكم لهنا. فوالا دونك هنا فين غتبقاو ديما تدخلوا ديروا الايميل ديالكم، المود باس اللي كنتو اختاريتو. فوالا هنا كما كان قلت لكم انا ديجا عندي الكونت ديالي. دونك غادي نحاول انني ندخل الكونت ديالي باش نوريكم كيفاش دايره ديك، كيفاش نقدروا ندفعوا، نختاروا لي فو ديالنا. لي فو هما بحال قلتي فوالا درتي اون فوت. فوالا حنا دخلنا، هادي الكونت ديالي. فوالا الكونت ديالي انايا. كما كتشوفوا الناس لي كاز اللي كانوا قبل ما ديروا لانسكريبسيون، وغير الحاجه اللي تبدلات انه دابا دخلنا الكونت ديالنا. فوالا حنايا
شنو هو المعمول ديالنا اصلا هنايا، هو اننا ندفعوا الكروس. كيفاش نقدروا ندفعوا الكروس؟ كيفاش نختاروا لي فو ديالنا؟ لي فو هما بحال قلتي يعني الاختيارات ولا لي شوا ديالنا، ولا مثلا حيت في الكروس كتكون عندك لو شوا جو بونس في 3 فو سي جو مو رابيل بلو. ما بقيتش عاقل بالضبط صراحه، ما عرفتش واش 3 فو ولا شحال. يعني عندكم 3 الاختيارات انكم تختاروا 3 غي فوالا 3 كروس، 3 فيل، 3 ريزيدونس كروس. ما بقيتش عاقل بالضبط، ولكن جو بونس بلي عندكم 3 واقيلا. فوالا هنايا اول حاجه غتديروا غتلقاو هنا تروفي ان لوجمون. فوالا تروفي ان لوجمون. فوالا عندكم هنايا اون ريزيدونس كروس. فوالا دونك حنايا كيهمنا هنا بالضبط، غنوريكم على هادشي. اي فوالا دونك كيما كتشوفوا غيديكم لهاد لاباج. هنا كتكون السميه ديالكم. اي هنايا مول لوجمون كروس 2021 2022 2020. دونك نتوما مكونسيرين الهادي، الناس اللي غيجيو هاد العام هذا مكونسيرين الهادي، ماشي هادي ديال الناس ديال العام اللي فات. دوكو غادي تحاولوا انكم تقراو هادو فيهم لي دات ديال فان، يعني دات ديبي دات فان ديال هاد لانسكريبسيون هادي. و فوالا و كومون سا سباس لي شوز، امتى غتكون لا فيرميتور ديبو دوسي تو. ها لي فو كيما قلت لكم فوالا فيرميتور دو ديبو دو فو. فوالا يعني كيما كتشوفوا كاين نهار 23 جوان اخر نهار باش تحطوا الدوسي ديالكم. كيما قلت لكم هذاك اللي غتصيفطوا باغ بوست اي تو. فوالا attribution de logement en phase principale غيبداو لي ريزولطا يتعطاو لكم من ابارتير ديال 29 جوان 2021. دونك اوفرتور دو لا فاز كومبليمونتير 9 جويي. هاد لا فاز كومبليمونتير هي الناس اللي ما تسجلوش في الوقت المناسب اللي هي دابا. كتكون واحد لا فاز بحال كنتو كيحلوا عاوتاني انكم تدفعوا ثاني مره. فوالا وديك الساعه كتعاود تنطيو لا شونس ديالكم، عندكم لا شونس في دو فوا. اي فوالا دونك حنا اللي كتهمنا هي هاد البلاصه هادي غوشيرش على لوجمون. هاد البلاصه الحمراء كاين سويفغ مي دوموند. دونك حنا غنديرو غوشيرش على لوجمون حيت حنا كنقلبوا على اللوجمون باش نختاروه. فوالا هنا غتعطيكم هاد لاكاز هادي فيها اللوكاليزاسيون، يعني البلاصه فين لادريس ديال ديك البلاصه فين كاينه لافاك ديالكم مثلا ولا شي حاجه باش تشوفوا لي كروس. ولا مثلا ديروا غير لا فيل، يعني ديروا شي مدينه نتوما اللي كنتو اختاريتو في بارمي لي شوا ديال كومبوس فرانس. يعني اختاريتو مثلا باريس، اختاريتو مارساي، اختاريتو تولوز. ولا كتكتبوا السميه ديال لا فيل ابري يعطيكم لي كروس اللي كاينين تما. وفوالا كتشوفوا نتوما لا ديستونس اللي كاينه من بين لونيفرسيتي ولا الكروس، يعني البلاصه فين كاين الكروس نورمالمون كيكونوا قراب، يعني كيكونوا قراب لافاك. فوالا هنا عندكم لو بري. نتوما غتشوفوا مثلا اللي كيهموا حاولوا انكم تخليو هاد لاكاز هكا حيت 600 اورو هي البلافون. فوالا في الكروس ما كاينش 700 اورو الفوق، 600 اورو. اللي ما قالش على 600 اورو راه كيدير قل. فوالا كيدير قل مثلا 490 500 فوالا سي دو سويت. نتوما ديروا 600 اورو باش هكا تعطاكم لي شوا كاملين اللي كاينين. ابخي نتوما تشوفوا سا ديبون لو بري وداكشي علاش قديتو. تيب دو كوابيتاسيون هي واش نتوما بغيتو تسكنوا سول بوحدكم، كوبل هما اون كوبل يعني تكونوا جوج الناس في ميم ستوديو ولا ميم شامبر ولا مش سي با كوا. كولوكاسيون هو انكم تكونوا مع شي واحد في ستوديو، ولكن هاد كولوكاسيون ديالهم كيما مشيت انا غلط في الاول انا حسب واش غتكونوا في ميم شامبر في كولوكاسيون مي ماشي هكا باش كدار باش هما داروا لا ستركتور ديال هاد الاركيتكت ديال لي ريزيدونس. وهما حاولوا انهم مثلا ستوديو كتشركوا نتوما غير توسكي الطواليت الدوش. فوالا الكيتشونيت اللي هي لا بتيت كويزين، وعندكم الكولوار ديالكم كتكون اون تابل فاش تقراو. هادو كيكونوا كوما يعني بيناتكم بداك الانسان اللي انت ساغتسكن معاه كولوكاسيون، ولكن كيكونوا دو شومبر. فوالا دونك هذا هو لافونتاج اللي كيكون في الكولوكاسيون. كيكونوا دو شومبر كل واحد كيسد عليه. كما قلت لكم كتشركوا غير بحال الا كنتو كارين دار وصافي. فوالا هادشي هي الكولوكاسيون عفوا. عندهم هنايا كوبل هو انكم كتعيشوا كوبل كيكون لي كبير. فوالا الا كنتو دو بيرسون كوبل هو دري ودريه مثلا، سول سي اون بيرسون. فوالا فيرم ايسي. دونك انا نوريكم هنايا مثلا غتهبطوا لتحت كما قلت لكم. نتوما غتحاولوا ديروا لا فيل هنايا، يعني مثلا ديروا تولوز
فوالا ديروا تولوز يخرج لكم هنايا. دوكا ملي تقلبوا مثلا تتلقاو البلاصه فين بالضبط نتوما بغيتو لو بري اللي بغيتو دفعوا. نديروا مثلا باغي. باغي غيخرجوا ليا كاملين لي فوالا هادو سو سون دي لوكاليزاسيون. Paris par exemple. دونك فوالا عطاوني لي ريزيدونس اللي كاينين في باريس ها هما. غنهبطوا لتحت كما كتشوفوا هادو عندي هادي اللوجمون انديفيدويل اللوجمون انديفيدويل. دونك سان دوني هادي في سان دوني هنا في باريس وكاينه هادي ديال هادي في باريس اوسي. هادي في إل دو فرانس هادي ديال 93. هادي ديال 75 سي باريس سونتر دو باريس. فوالا نتوما غادي تشوفوا يعني هادو اللي كاينين في باريس حاليا. دونك غادي تدخلوا سا ديبون كاينين لي مدن اخرين يعني مثلا نجيو نشوفوا كريتال راه كاينه في إل دو فرانس. كريتال جو با سي سا كري كوم سا او با ولكن هكا باش كتكتب ما عرفتش نو ما عندهمش. اتون نديرو فيرساي. فوالا فيرساي non ça passe pas ça donne pas. دابا في خباركم علاش كيقولوا اوكال لوجمون ديسپونيبل بور فو كريتير. مثلا فاش كتختاروا شي مدينه يقدر الا ما كانوش البلايص ما بقاوش البلايص راه ما يقدروش انه ما غيطلعش لكم حتى حاجه هنايا. اون فوا كتكون ديسپونيبيليتي في شي كروس في شي ريزيدونس راه كيحطوها هنايا. يعني كيما شفتوا قبيلات هادو راه عندهم ديسپونيبيليتي جو كخوا. ولا ملي درت باري وخرجوا لي دوك الجوج دونك غادي ندخلوا حنا لهاد اللوجمون انديفيدويل اللي كاين في باريس. فوالا هذا هو اللوجمون. كتهبطوا لتحت شويه في لا ديسكريبسيون ديال كلشي تيب دو كوابيتاسيون. سول الا كنتي غتسكن سول بطبيعه الحال راه لو بري il est environ de voilà 407 euros يعني الماكسيموم من بين 338 حتى 407. دونك فوالا سي ان بري فريمون ريزونابل ماشي غالي ماشي رخيص كما كنقولوا. سي الموين هو هذا حيتاش الكروسات يعني نقولوا الكروسات الغاليين هما كيفوتوا شويه كيكون عندهم 500 فوالا سي يعني الماكسيموم 500 600 كما شفتوا في الفوق. عندنا دات دونطري سويتي يعني متى بغيتو نتوما تدخلوا مثلا بغيتو تدخلوا في ابارتير ديال سبتمبر ديال سبتمبر بارتي ديال اوت ديروا اوت دات سورتي. دونك كيما كتكون لا دات ديال العام الاول ديالكم متى غيساليو لكم في 2022 بطبيعه الحال. اي فوالا اي دونك هنا كاين لا سوبرفيسي ديال الاستوديو يعني كيتراوح من بين 15 حتى ل 21 متر كاري. دونك سي بيان يعني هاد لا سوبرفيسي الصراحه مزيانه اللي الا كان واحد غيسكن بوحدو ما مضيقه ما والو. فوالا تيب دو كوابيتاسيون كما قلت لكم غتكون سول. هنا الا كان بعد ما تلقى كولوكاسيون على حسب نتوما شنو اختاريتو. عندكم هي ايكيبي استوديو هنايا ولا لي لوجمون كيكونوا ايكيبي. فوالا كيكون الفراش كيكون ماشي الفراش نقدروا نقولوا كيكونوا دي شوز اللي غتحتاجوا بحال الماء السخون بحال لو لي هو فوالا كما كتشوفوا هنا لو لي سامبل يعني ناموسيه. اللويي كيما شفتوا هنايا لافون سور رودوفونس يعني غتخلصوا واحد 100 اورو الا قبلوكم غتافونسي واحد 100 اورو. ترونسبور ستاسيونمون عندكم مترو حداكم عندكم مترو فوالا مترو لين 12 لين 2. هادي كونسيرني غير هاد البلاصه هادي هاد البلاصه اللي قلت لكم هاد المدينه هادي هذيك اللوكاليزاسيون. فوالا لادريس ديالها كاينه في تلقاو لادريس هنايا. كتلقاو كيما قلت لكم لا ديسكريبسيون دو لا ريزيدونس كاين لاسانسور لانترفون كونترول داكسي لوكال فيلو الصال كاين زعما عندكم الفيلو ولا عندكم شي حاجه راه كاين فين تحطوها. اكسي بيرسون اون سيتواسيون دو هانديكاب الناس اللي هما عندهم اعاقه فوالا كاين لاكسي ديالهم فين يدوزو هذا. لا ديسكريبسيون ديال لا شومبر كاين فوالا سي ان ستوديو كومبرونون كيتشينيت هي البتيت كويزين واحد كتكون واحد البلاصه فين كاين لي كونترو بلاك ديالك هذوك فين كطيب وهذا الفريغو ديالك الثلاجه لو لي سال دو دوش لافابو فوالا اسباس دو رونجمون اسباس دو ترافاي بيرو تيكون عندك ان بيرو ديالك اكسي انترنت كيكون عندك الويفي فوالا سي سا. هادو هما بغيتو مثلا بغيتو هادي تدفعوا ليها راه غديروا فيريفي لي ديسپونيبيليتي désolé aucune période n'est disponible pour les dates demandées veuillez vérifier. دونك نورمالمون انا خصني نختار لي دات مثلا هنايا
ندير مثلا خصني ندير لا دات فين غادي ندخل مثلا شهر 9 جو سي با. المهم انا نختار غير اكزامبل ابخي جو سي با واش غيعطيني ولا لا. دونك غادي نخلي هذا ولا لا هنا. دوكو غنختار هادي فوالا. ابخي ولا لا فوالا 9 روينه هادي نو. بغيت غير ندوز لهنا نورمالمون عطاتني في راه سافا با سيعطيني هنا. انا نختارو هنا احسن. فوالا نختارو هنا فوالا نختارو هنا حنا لا تبلوكات. دونك حيت مازال ما وصلناش مازال ما دخلتش 2022 ما خلاوناش اننا نتسجلوا دابا. دونك فوالا ما نقدروش نتسجلوا في هادي. نتوما خاصكم تقلبوا على المدينه ديالكم الا تحلوا لانسكريبسيون ديال لا ريزيدونس. راه نورمالمون الا تحل لانسكريبسيون راه غادي يعطيكم يمتاو هذا. دونك فوالا دونك اون بو با فير سا. قلت زعما بغيت نوريكم البلاصه هنا فين غتختاروا لي فوالا كديروا فيريفي لي ديسپونيبيليتي غير كتوركوا على هاد اللعيبه الحمراء. اتون 23 نو وني في مارس شتي تبلوكاو هادو ما كيبغيوش يعطيونا تبلوكاو. دوك بحال ما كاينش لا ديسپونيبيليتي. هادشي اللي بان ليا انايا. ابخي اون فوا نتوما كتوركوا على فيريفي لا ديسپونيبيليتي كيعطيوكم يعني البروميير فو ديالكم كيتعطى لكم. وغتلقاوه هنايا في ما سيليكسيون. اون فوا انا تختاروا هاد لا ريزيدونس هادي غادي تمشيو لما سيليكسيون. فوالا نو اتوندي ندخلوا نشوفوا. فوالا ما سيليكسيون هي هنايا. لا هنايا عفوا غتلقاو هنا في مي دوموند غتلقاو هنا في مي دوموند لي فو اللي اختاريتو 3 لي فو اللي اختاريتو غتلقاوهم هنايا. اون فوا غادي تقبلكم شي وحده راه غيكون في ما سيليكسيون. يعني داكشي اللي تقبلتو مثلا في 3 غتختاروا ما سيليكسيون وحده فيهم بحال داكشي ديال كومبوس فرانس كتفاليديو واحد لو شوا كتلقاه هنايا صافي. هادشي اللي كاين. بخي كيكونتاكتيوكم في الايميل ديالكم. وكما قلت لكم اون فوا غتختاروا هاد لي فو ديالكم خاصكم او ميم طون تدفعوا داك الدوسي تدفعوا الدوسي ديالكم في لادريس اللي كاين اللي اصلا ديال الكروس غتصيفطوا فيه الدوسي ديالكم. وبارتي داك الدوسي راه لي فو اللي اختاريتو هنا راه غتكتبوهم في واحد الورقه تما. راه كاين واحد الورقه غتعمروها غديروا فيها دوك المدن اللي اختاريتو وهذا. وفوالا هذا هو لانسكريبسيون. كيوصل الدوسي ديالكم لهنا وملي كتقبلوا هنا راه فوالا كيكون عندك لاكسي ديريكتوم. اون فوا كتخلص واحد لا غارونتي من البلاصه فين انت ساكن المغرب ولا فين كتخلص واحد لا غارونتي ديال 100 اورو لا جو سي با كوا باش زعما كضمن راسك انك ملي تجي لهنايا راه غادي سميتو. الا مثلا كاع خلصتي ديك لا غارونتي راه وما شديتيش الفيزا راه كيرجعوا لك لا غارونتي ديالك. جو سي با واش كيرجعوها 100% ولا كينقصوا فيها شويه. ولكن انا داكشي اللي كنت عارف انه راه كيرجعوا الا ما مشيتوش مازال تقراو. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم واخا راه طولت فيه شويه ولكن حاولت انني نشرح لكم فين تدخلوا كيفاش تكريو الكونت ديالكم. وكنتمنى ان هذا الفيديو هذا انه يعاونكم. وكنت شكرا لكم وتبارطاجيو مع اصحابكم بطبيعه الحال الناس اللي باغيين انه يستافدوا. ونتلاقاو في الفيديو الجاي.